اهلا بيكم فيديو جديد على قناة توب 5. واللي اول مرة يشوفنا، احنا قناة متخصصة في ترشيحات الافلام. اشترك فيها وفعل الجرس واستنى كل جديد. كتير من الناس بيقولوا ان السحر ده خفة يد، في ناس بتنبهر بيه وناس تانية بتعتبرها مجرد حيرة رخيصة كده. في الحالتين محدش يقدر ينكر اننا بنشد قوي لأي حركة سحر بتحصل قدامنا او اي عرض او اي فيلم بنشوفه فيه المؤثرات دي. عشان كده بنستنى افلام السحر ده، لان بيبقى فيها مؤثرات بصرية وسمعية بتشدك معاها، والقصة بتاعتها كمان بتكون مليانة غموض وإثارة وأحداث ممتعة جدا. عشان كده احنا النهاردة جبنا لكم أفضل 5 أفلام اتكلموا عن السحر والسحرة، في تنوع كتير أوي في الاختيارات اللي بتمنى إنها تعجبكم. ويلا بينا نبدأ. الفيلم من إنتاج 2016 بيحكي عن شاب اسمه بو، اللي بعد وفاة والدته سابت له أخته الصغيرة عشان هو اللي يكون مسؤول عنها. بو مصدر رزقه الوحيد هو الحاجة الوحيدة اللي بيعرف يعملها ومتميز فيها، وهي حركات السحر اللي بيعملها في الشارع وبتشد السياح لعروضه قوي. بس الدخل ده ما كانش كافي عشان يدفع فواتير المعيشة اللي بقت غالية جدا. عشان كده بو بيلجأ ان هو يشتغل في تجارة المخدرات، وبعد خلاف كبير قوي بينه وبين انجلو والرئيس بتاعه في الشغل ده بيخطف اخته، ودلوقتي لازم عليه ان هو يستخدم مهارته السحرية دي وذكائه الشديد قوي عشان يقدر ينقذها. أول فيلم معانا في القناة من إنتاج بوليود، فيلم من إنتاج 2010. فيلم دراما رومانسي، بس فيلم حلو قوي كقصة وأحداث. واللي ما يعرفش، فالفيلم ده هو اللي مقتبس منه فيلم مي بي فور يو، بس الصراحة بقصة حلوة قوي وأحداث ممتعة، على عكس مماطلة الأفلام الهندية اللي دايما بتبقى في أفلام كتيرة من عندهم الأحداث بتبقى مكررة. الفيلم ده روعة، بيحكي عن ساحر اسمه إيسان، كان مشهور بعرض ليه إن هو بيطير كده في المسرح، وكان من أنجح السحرة اللي بتعمل عروض في الهند. بس للأسف بيتعرض لحادثة وهو بيعمل والعرض بيفشل، وده بيتسبب له في شلل كامل. الفيلم حلاوته إنه متعدد القصص ما بين فترته كساحر ومعاناته مع الشلل الكامل، بس أعتقد أي حد هيشوفه هيعجب بيه جدا وممكن يشوفه تاني. فيلم من إنتاج 2011 قدر يفوز ب5 جوائز أوسكار. الفيلم مبني على رواية باسم اختراع هوجو، بتدور أحداث الفيلم سنة 1930 في باريس، وبيحكي عن قصة الطفل هوجو اللي عنده 12 سنة وعايش مع باباه اللي بيشتغل في تصليح الساعات، واللي في يوم من الأيام باباه بيلاقي إنسان آلي لعبة كده مكسور، بيقعد يصلحه هو وهوجو. لكن للأسف بعد فترة هوجو بيفقد باباه وبيضطر يروح يعيش مع عمه كلود اللي هو كان مدمن كحول. اتعلم هوجو صيانة الساعات من باباه ومن عمه، وكان بيشتغل الشغلانة دي، بس كان دايما في حاجة بتشغل باله، الإنسان الآلي الصغير اللي لقاه ده وصلحه هو وباباه. ايه حكايته وايه قصته وايه المفتاح اللي فيه اللي مفيش أي مفتاح تاني راضي يفتحه؟ لما هوجو بيبدأ يركز معاه الفيلم بيتحول لمكان تاني خالص. واحد من أجمل الأفلام اللي اتكلمت عن السحر والسحرة، فيلم من إنتاج 2006 بتدور أحداثه في فيينا في النمسا سنة 1889. الفيلم بيحكي عن إيزنهايم اللي بيقع في حب صوفي الأميرة الصغيرة من وهو صغير، بس هو مجرد ابن نجار من طبقة بتبعد كتير قوي عن طبقة الأميرة صوفي، وده بيخليه يسافر لسنين طويلة. وفي رحلة سفره دي بيتعلم السحر وبيبقى واحد من أشهر السحرة في العصر بتاعه، وبسبب مهارته دي بيقرر ولي العهد إنه يحضر عرض من عروضه عشان يكشف خدعه ويستهزأ بيه قدام الناس. والعرض شغال، بيطلب إيزنهايم من خطيبة ولي العهد إنها تساعده في العرض، عشان يتفاجئ إن خطيبة ولي العهد ده تبقى حب حياته صوفي، وبيدخل بعدها في صراع مع ولي العهد عشان يحافظ على حب حياته القديم. يا ترى بقى مين اللي هيكسب قلب صوفي، السلطة ولا السحر؟ ده اللي هنعرفه في أحداث الفيلم. نيجي بقى للمركز الأول واللي اخترنا فيه فيلم دايما بيتصنف إنه من أجمل الأفلام اللي اتكلمت عن السحر. فيلم من إنتاج 2006 من بطولة هيو جاكمان وكريستيان بيل، وإخراج المخرج المبدع كريستوفر نولان. الفيلم بيحكي في نهاية القرن ال19 في لندن، لما كان في 2 أصحاب روبرت وألفريد بيشتغلوا كمساعدين لشاحن مشهور، ومعاهم مرات روبرت جوليا اللي بتموت عن طريق الغلط في عرض من العروض. وبيتهم روبرت ألفريد إن هو المهمل في الغلط ده وهو سبب الوفاة، عشان يتحولوا من 2 أصحاب ل2 أعداء. ومع مرور الوقت بيبقوا هما الاتنين أشهر السحرة على المسارح،
وكانت عروضهم دايما كومبليت. المنافسة بينهم بتزيد كل فترة، وكل واحد بيحاول يخرب خدع التاني قدام الناس، لحد ما هيجي يوم ألفريد بخدعة تشقلب حياة روبرت. ايه هي الخدعة دي وروبرت هيعمل ايه معاها؟ ده اللي هتعرفه في احداث الفيلم الروعة ده. لو ترشيحاتنا عجبتكم اعمل لايك للفيديو واكتب لنا رأيك في الكومنتات، ولو لسه مش مشترك في القناة اشترك وفعل الجرس واستنى كل جديد. خلص الكلام، سلام.